السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نور في قناة نورين إلكترونيك. اليوم كاين هذا التلفاز ديال سيدي 32 بوصة كما تشاهدون. التلفاز يعطي لمبة خضراء كما تشاهدون، وبعد ثانية أو ثانيتين يعطي وميض باللون الأحمر، يعني الليد حمراء. هذا يشير بأن التلفاز فيه مشكل في مكان ما في الداخل أو في المذربورد. سوف أريكم طريقة كيف يتم إصلاح هذا المشكل بطريقة سهلة جدا. كما تشاهدون عندما أطفئ هذا التلفاز وأشعله كما ترون يعطي اللمبة الخضراء، بعد ثانية أو ثانيتين يعطي وميض أحمر كما تشاهدون. هذا هو العطب اللي كاين في هذا التلفاز الشارب. هذا المشكل كيكون بزاف في التلفاز شارب وتلفاز سوني وتلفاز باناسونيك. هذا العطب ديال هذا الوميض باللون الأحمر عندما يكون هناك مشكل في جهاز التلفاز في الداخل يعطي هذا الايرور هذا التلفاز. كاين واحد طريقة سهلة جدا، سأريكم هذه الطريقة باش تكتشف شنو هو العطب اللي كاين في هذا التلفاز. إذا كان هناك مشكل في المصابيح في التلفاز سوف تكتشف هذا المشكل، وإذا عندك مشكل في ماذر بورد أو في الباور سبلاي سوف تكتشف هذا المشكل. فقط اضغط على ناقص في الصوت و تي في فيديو أو سورس ولا ديك انبوت كما تشاهدون. كاين ناقص في الصوت. سوف أوريكم طريقة سهلة جدا. كما تشاهدون هذا هو العطب اللي كان في هذا التلفاز. سأوريكم هذه المفاتيح التي سأضغط عليها الآن. يوجد هذا المفتاح ديال تي في فيديو كما تشاهدون، وكاين ناقص في الصوت. تضغط عليهم جميعا وتوصل التلفاز بالكهرباء. سأوصل الآن التلفاز بالكهرباء وأضغط على هذه الأزرار ديال هذا التلفاز. سأثبت الكاميرا حتى أوريكم طريقة كيف يتم إضغط على هذه المفاتيح كما تشاهدون. الآن ضغطت على نقص في الصوت و تي في فيديو كما تشاهدون. اللمبة الخضراء تشتعل، التلفاز اشتعل كما تشاهدون. يوجد هناك ضوء في الشاشة يعطي هذه الإشارة هذه كما تشاهدون. يوجد هذه الإشارة. سوف نضغط على السورس كما تشاهدون التلفاز يعمل. سوف استعمل جهاز الريسيبتور حتى أوريكم الصورة في هذا التلفاز. هذا في مشكل لما وقع لي شي مشكل في التلفاز البلوكاج لما في التليكوموند ولا شي مشكل. لا درت هذا بالطريقة هذه باش نجرب واش خدام، ولكن الحمد لله التلفاز شغال جدا، لم يعد هناك مشكل في التلفاز. كاين بعض المرات يقع له مشكل في المصابيح، فيجب عليك أن تبدل المصابيح في نفس هذا التلفاز نيت، هذا التلفاز شارب LCD. ولكن هذا الحمد لله المصابيح جيدة، لا يوجد هناك مشكل لأن الضوء جيد. عندما يكون هناك مشكل في المصابيح يظهر لك بعض الأماكن في الإضاءة لا تكون جيدة، ولكن هذا التلفاز يعمل جيدا الحمد لله. إذا أعجبكم هذا الفيديو اشترك في القناة ودير لايك لهذا الفيديو إذا أعجبك الفيديو، وشكرا لكم على مشاهدة الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.